وفقا للأبحاث ال ADHD أسبابه ترجع إلى عوامل بيولوجية، يعني تلعب الوراثة دورا رئيسيا فيها. لذلك من الشائع أن يواجه العديد من الأشخاص في الأسرة والأقارب صعوبات مماثلة. كما يمكن أن تلعب للضغوط المختلفة للحياة أثناء الحمل والولادة وبداية الحياة دورا أيضا في معظم الحالات. كما قلنا الإعاقة خلقية يولد الإنسان بها، ولكن يتم اكتشافها عندما تصبح مطالب الحياة اليومية أعلى بالنسبة للشخص. عادة ما يتم تشخيص الأولاد الصبيان في وقت مبكر في سن المدرسة المبكرة، في حين لا يتم تشخيص العديد من الفتيات حتى سن المراهقة. الصعوبات الأساسية في الأولاد والبنات نفسها، ولكن في الفتيات تظهر بطرق مختلفة. من الشائع أن تعاني الفتيات من عجز في الانتباه، ولكن بدون فرط نشاط واندفاع واضحين. لذلك ليتم الحصول على التشخيص ينبغي أن تكون هذه الصعوبات المتعلقة بفرط الحركة وضعف الانتباه موجودة قبل سن 12 عام. نتساءل أحيانا في أشخاص عندهم أعراض فرط حركة ونقص انتباه، لماذا لا يحصلون على تشخيص؟ عشان نحصل على تشخيص اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه محتاجين شوية معايير. أولا عدد الأعراض، ثانيا ظهورها في بيئات مختلفة محيطة بالشخص، ثالثا أن تؤثر على الوظائف اليومية وتؤدي إلى إعاقة في الوظائف اليومية للشخص. أما إذا كانت الأعراض قليلة أو يتم ملاحظتها في بيئة واحدة سواء في المدرسة فقط أو في المنزل فقط وليس في وقت الفراغ مثلا، وأنها لا تؤثر على المستوى الوظيفي للحياة اليومية، لا يتم استيفاء متطلبات التشخيص. هل يختفي فرط الحركة ونقص الانتباه؟ وفقا للأبحاث تستمر بعض أعراض اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه في الغالبية العظمى من الأشخاص الذين يتم تشخيصهم في مرحلة الطفولة. يستمر نصفهم في المعاناة من صعوبات شديدة في مرحلة البلوغ، لدرجة أنهم يستمروا في استيفاء شروط التشخيص. ومع ذلك قد تتغير الأعراض مع تقدم العمر. قد يكون هذا بسبب أن الشخص تعلم إيجاد طرق للتعامل مع الصعوبات والمشاكل في الحياة اليومية، مما يجعل هذه الصعوبات ليست كبيرة بشكل يعيق العمل الوظيفي اليومي، أو يميل كمان أنه يتم انخفاض مع تقدم العمر ويتغير شكل هذا الاضطراب ويصبح نوع من أنواع القلق الداخلي والاضطراب. غالبا ما يتحسن التحكم في الانفعالات والتفكير مع تقدم العمر، وهذا سببه وتفسيره أن في أجزاء من المخ لا تصل إلى مرحلة التطور الكامل حتى سن 25 سنة.